عليكم mes amis، قبل كلشي نقول لكم الله يهديكم، parce que داك la vidéo ندار في فاس في المغرب، و nous sommes tous des Algériens. حنا مغاربة ماشي كيف كيف، وحنايا ما انا عايشين مع ناس مثقفين وفاهمين وخاطين حنا العيب والمشاكل، وحنا كيفنا كيف الغاشي، ما دايرين شي حاجة اللي تجي contre ليكم ولا اللي ما تعجبكمش. لا عشنا ولا هذيك حياتنا الشخصية حتى واحد ما يتدخل فيها، ولا غلطنا معاكم، bon، ce qui fait fait، كيما قال الواحد اللي ندار بكري ندار، وغلطنا غلطه صغيرة برك وما كانتش على كاع الناس. مالا انا الناس تبغيني و impossible نوصل معاكم لهذا الموصل. وش بغي نقول لكم، الله يهديكم، هذا ما كان. عييتو تقتلونا حيتونا، مسكينه ديك الشيره جبتوها، vraiment انا وغاضتني، زعما pour moi ماشي قوم هادوك، ما فهمتش، عايشين في الجاهلية متخلفين à ce point. كنت اللي دارت من مسكينه ما يديرولهاش هاك. قلت لك انني bien، راني بصحتي، راني لاباس، راني في دار والديا خوتي، كيما راكم تشوفوني bien، انا هي هي وما خصني والو، الحمد لله يا ربي، بدعاوي الخير رانا bien، واقفين على رجلينا، ما خصنا والو الحمد لله. عندنا ناسنا يبغونا وحنا تاني نبغوهم، كيما نقولوا خيرنا تاني عارض علينا على بزاف صوالح. والله يهديكم ونموت عليكم، ونعاودها ونقولها، حنا les Algériens مش كيما المغاربه، حنا عايشين مثقفين خويا، متحضرين، و l'Algérie خويا هاني.